كلاصي ديالنا. اليوم غادي نوجدوه بالكريمه الانجليزيه اولا لا كريم انجليز. اللي تنحتاجو ليها 8 ديال الصفار ديال البيض، تنكونوا عازلينهم من الابيض مزيان مصفيينهم ميدوش لنا البيض، مع 200 غرام ديال سنيدة، سيترو ديال الحليب، 300 غرام ديال قشدة طرية، لاغوم ديال الفانيلا، سائل، 4 ديال الاوراق ديال الجيلاتين من بعد ما تنكونوا مرطبينهم، 500 غرام ديال الفريز باش غادي نزينوا هاد كاطو ديالنا. وعندي هنايا جينواز اللي انا وجدتها من قبل باش نربح الوقت، وكل وحده دير الجينواز اللي مولفه تدير، واللي بغات هذه غادي ننزلها لكم في صندوق الوصف. نبداو على بركه الله. بعد ما طلعناها مزيان الصفر ديال البيض وسنيده تتولينا بحال هذا الشكل، القوام ديالها تيكون بحال هذا الشكل. تنكونوا شدينا داك السيترو ديال الحليب سخناه، تنبقاو نضيفو شويه بشويه باش ما يطيبش لينا الصفر، يعني بشويه بشويه وحنا تنحركو. تبعوا معايا. تندير من بعد تنغطو، تندير واحد كاسرون فيه الماء بحال شكل باماغي، تنطلعو عاوتاني فوق تنخليه. تبعوا معايا. تبقى مستمره في التحريك. غنحيد الراب تنبقى مستمرة في التحريك. تنبقى غادا تنحرك حتى تحس الكريمه ديالي بدات تتعقد شويه. كمل داكشي قلبنا حتى تتعقد ليا الكريمه، تعقدها شويه. الكريمه ديالنا تنحسو بها تقالت، نزيدو عليها داك الجيلاتين تكون صفيناهم مزيان. تنخليوها حتى تتبرد وتنوجدو قشدة الطرية ديالنا. دابا غنخويو هذيك لا كريم فريش ديالنا ونطلعوها حتى
غرام، نزيدو ليها داك لاروم ديال الفانيلا، قطرات طلعة كاملة صافي. سبقني شويه حتى تطلع نص طلعة. من بعد ما خلينا الكريمات ديالنا في الثلاجه يبردوا، غناخذوا الجينواز ديالنا وغادي نسقيوه حتى بلاصه مو السكر، تنديرو فوق العافيه حتى يعقد شويه، وغنسقيو به الجينواز ديالنا. من بعد ما قطعناهم بهذا الشكل طريقه باش هكا غادي مستمرين بحال هذا الشكل، تندوروهم في الجوانب كاملين، تنحاولوا ناخذ هذا الشكل يبقى على برا، لانه هو اللي غادي يبقى لينا الشكل ديالو. هنا الداخل غيتغطى بالكريمه، ماشي مشكل هكا. تنبقاو غاديين على هذا الشكل تنكملوا هادشي اللي عندنا كامل صافي. دابا غنوجدوا الكريمه ديالنا منين غنخرجوا منين يبردوا، غنخلطوهم بعضياتهم وغادي نديرهم في المول هنا ونحطهم يبردوا. من بعد ما حطينا الكريمه الانجليزيه ديالنا بردات وهي وداك الخفاش اللي طلعنا، دابا غادي نخلطوهم بعضياتهم شويه بشويه. خلطناهم بجوج، تنحاولوا نخلطوا في نفس الاتجاه باش الكريمه ديالنا ما تطيحش من الفوق لتحت صافي. غادي نصبوها في المول ديالنا. دابا
مجمد ليله كامله ان شاء الله. منين غادي توجد غادي نوريكم طريقه التزيين ديالها. تيبقى هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا من بعد ما زيناه بحبات ديال الفرامبواز والفريز. وهذا هو الشكل اللي فاش كنا درنا في الجناب تيعطينا بحال هذا الشكل هذا. يعني تيبقى جهه فيها الفريز وجهه فيها الكريمه ديالنا. وزينتو من هنا بالضامون. تيبقى تزيين اختيارات، تقدروا تخليوه بلاش، انا حيت كاينه دابا عندي وزينتو بها.